ببلش بيترو بمؤامرة تانية وبيقرر يحكي لأكيم ليكون شريكه فيها. العصابة بيقرروا ينتقموا من ماريسا، بس هي كتير ذكية، خبرتهم إنه بيقدروا ياخدوا فدية إذا سلموها لأهلها. ليديا عم تهتم بجروح القائد يورمالاي. غولي خان بيخبر حرس الحدود إنه العسكري التركي اللي بيخدمه انسرق وانقتل على إيد قائدهم يورمالاي. أكيم بيتفاجأ إنه ماريسا هربت من العصابة، بس قبل ميد بيعطيه فرصة تانية ليلاقيها. وقف حبيبي، ما بدنا حدا يشوفنا هون، أنا بفرجيك. لو سمحتي جيبي لي قميص نظيف. جيبي لي غيره. فيد حبيبي، بعرف إنه هي المرحلة مو سهلة عليك. أنا زعلانة على نيكولا مثلك ويمكن أكتر. أصحك تعامليني بشفقة. بدي يطلع على الحراسة ودور على يورمالاي الزفت، ما بعرف وين اختفى. أولغا بدها تسافر على قسطنطينوف. ليبوشا اجت وخبرتني مشان إذا حابب تودعها. ليش ما بتعيشي معنا يا روحي؟ خليكي هون. يعني بالنهاية هي ضيعته لنيكولا وانتي مانك غريبة حبيبتي، بتضلي بين أهلك وناسك. شو بدك تعملي بالمدينة لحالك؟ البيت كبير وفيكي تعيشي فيه معي. شكراً لبوشا، بس أنا تعودت، ما في أعيش برات المدينة. مرحبا تايسيا. أهلاً وسهلاً. أكسانا، عم تدوري على حدا؟ لا. يعني إذا بدك فيودور هو هلأ ببيت ليبوشا. إيه، خبرني إنه بده يروح لعندها. أنا بس طلعت أتمشى شوي، الجو حلو بجنن. الجو بيطير العقل. بس بتعرفي شغلة؟ زعلت إنه ما شفته لسيرافيم، ما كنت بعرف إنه انتقلوا. ايه، راح على الكنيسة من وقت. كنت بدي أقول له شكراً على كل شي عمله معي، هو اللي أنقذ حياتي. ايه صح. يمكن نسيت شي بالغرفة. فيودر، أولغا عم تقول إنها شافت واحد بالفندق اسمه يورمالاي، بركي هو نفسه. أولغا، أولغا عم تسمعي؟ عم نحكي عن يورمالاي. إيه،
شو؟ سمعتكن شو قلتوا. فعلا شفت حارس حدود اسمه يورملاي، هو اللي عم تدور عليه؟ يمكن. طيب وين هذا الفندق؟ ايه بفندق كاستانتينوف. تمام عرفته. شو كان عم يعمل؟ فهمت انه كان عم يدور على وحدة. عم يدور على وحدة؟ ايه، وعجبته بنتها لصاحبة الفندق، ضل عندهم فترة وبعدين أنا عندي شغل. طيب ماشي. وفجأة قرر يروح. طيب بتعرفي لوين راح؟ ما بعرف. أنا رح روح، أولغا. تأخرت كتير. شو؟ خليني وصلك بما انه ناوية ما تروحي. له لزوم، اتفقت مع العربجي. ليبوشا مرحبا، أنا جاي لعندك. خير شو في؟ بدك شي؟ جاي نحكي شوي عن الناس. إذا القصة فيها حكي عن الناس خلينا واقفين هون، ليش لنفوت على البيت؟ شو صاير عندك بالبيت لحتى ممنوع فوت ونحكي بالطريق؟ ومين اللي قال إنه ممنوع تفوتي؟ طلعي على هالطقس ما أحلاه. شو بدنا نعمل جوا؟ لك حاجة كذب، على أساس ما بعرف إنه فيودور إجا لعند ضيوفك وأنت طلعتي لبرا مشان ما تزعجيهم. وطي صوتك. أنت شو دخلك؟ وبما إنك بتعرفي اسكتي. إيه رح أسكت، بيكون أحسن. أنا بير غميق. شو شكلها رجعت القصة بيناتهم؟ العمى شو حشرية، ما بعرف شو عم بيصير، وبصراحة ماني حابة أعرف. بس أولغا حدا كتير منيح. ومو من قليل فيودور كان بحبها بطريقة مجنونة. نامي على السيرة بلا ما إكسانة تزعل. مزبوط، معك حق. شفتها لهالمسكينة وأنا جاية لهون. إمتى؟ هلأ من شوي مبينة عليها زعلانة ولحقت زوجها وكأنها بتعرف إنه قاعد مع وحدة تانية. عرفت إنه جاي لعندي؟ لك إيه ليك واقفة هنيك؟ شو هالحكي؟ قولي روحي هيك. شبك؟ أولغا بدي أقول لك شغلة. ما في داعي تقول شي، ما ضل شي ينحكى. لا في شيء ينحكى. الماضي راح، لا ترجع له. بس يمكن الصح هلا انه نرجعه. من لما مشيتي كل شيء ضل على حاله. صح انا هلا كتير زعلان، بس انتي صرتي حرة. من جهتي انتهى الموضوع. نسيان وجود إكسانا. أكسانة وقفي لو سمحتي، ما في داعي تنهاري مشان هيك واحد. أكسانة الرجال كلهم هيك يا روحي، بعدين هاد أبوه كان نسونجي. بس وقفي شوي واسمعيني، كوني قوية. مو فارق معي بنوب. لك أولغا هلأ مسافرة، أكيد هو رح ينساها ويرجع لك. اتركوني بحالي ولا تحكوا بالموضوع، خلص بكفي. صدقيني كان بدي هديكي، مو قصدي إنه أزعجك. ارفع الحاجز. شوف لي الاشكالات اللي جاي لعنا، شكلهم شحادين. خير لوين فايتين؟ ما فيكم تشحدوا هون. ليش هيك واقفين انت وياه؟ جايين تسرقوا شي من عنا؟ استنوا يا شباب، أكيد جايين بشي شغلة. شو اللي جابكم لعنا؟ ما بتعرفوا إنه هاي منطقة محظورة؟ وممنوع حدا يتمشى هون؟ جايين خصوصي نشوف واحد اسمه يورملاي. نحن كمان بدنا اياه وقلنا وقت ناطرينه يرجع. بس ما بتوقع إنه ممكن يرجع عن قريب، ويمكن ما يجي بالمرة. يورملاي مو موجود، روحوا بطريقكم ولعد ترجعوا. هالكذابة طلع ما في حدا اسمه يورملاي. كذبت علينا. هاي الوقت هي عم تحاول تكسب وقت بس. أنا بورجيها، خلينا نروح نشوف شو بدنا نعمل. هي اللي جنت على حالها. مزبوط، هالحقيرة خلونا نرجع ونتصرف معها.
أكسانة، ضبي لي قمصان نظيفة، عندي مهمة. بدك تطول؟ ايه. وإمتى رح تصير تقعد بالبيت؟ ما بعرف إمتى بيصح لي، عندي شغل كتير. طرقات مانا هادية بالمرة، والشباب ما فيهم يقعدوا فترات طويلة بلا قائد. شو هن أولاد صغار يعني؟ طيب كيف كانوا عم يتصرفوا من قبل؟ ما كانوا عم يتصرفوا أساساً. لازم يمشوا على تعليماتي. يعني رح تروح هلأ فوراً؟ ايه، ما معي وقت كتير. فيد يعني خلص لا تنقيه. انت بتعرفي انك متزوجة زعيم، وهي الحياة مانا غريبة عليكي. ايه بعرف. شفت أولغا ما هيك؟ ايه شفتها اليوم، وبالمناسبة ساعدتني كتير لأنه شافت يورمالاي بالفندق. جزمتي الجديدة نظيفة؟ وليش بدك الجزمة الجديدة؟ يعني شو لزومها؟ فيد لك شو؟ ما بدك تقلي لوين رايح؟ اها، غيراني لكن. وقف وقف. مرحبا، وين المحترم أرتيمي؟ عم يصلي بالغرفة. مرقوني خلوني شوفه، في بني آدم عم بيموت. بعدوا عنا يا حقيرين. قديشو شب حلو. خسارة إذا بيموت. لا تقربوا لا. شو بدك؟ تشرب مي؟ وقفي انطريني. لا تروحي حبيبتي، ما بدي غيرك. ما عندي لا أب ولا أم ولا عندي وطن. أنا ما عندي غيرك. لا تروحي، بترجاكي لا تروحي. لا تتركيني. جاوبي حبيبتي، خليه يهدى شوي. لا تروحي. أنا ما رح أروح. عم تسمعني؟ ما رح أروح. أنا رح لاقيكي يا روحي، صدقيني رح لاقيكي. وهاي المحترم أرتيمي إجا، بعدوله خليه يشوفه. طمني، هو رح يعيش ولا لا؟ للأسف هذا الشاب بين الحياة والموت. آخ يا رب يرحمه، حرارته ما عم تنزل أبداً. الحرارة ما بتضره لأنه بتقتل كل الجراثيم يلي فاتت على جسمه. مجروح جرح كبير براسه، أنا لقيته بالغابة وآكل ضربة على راسه من ورا. معناها الجرح لازم يتعقم. رح أعطيه دواء بيشفيه بسرعة. حرام هالشاب بعده بأول شبابه، مبين عليه قوي بيتجاوز هالقصة. بس المهم هلأ نوقف له هالوسات. بس هو في عنده حدا بحياته، في بنت بحبها. شكله مقهور على غيابه، في شي موجع له روحه، لهيك تعب أكتر. بترجاك بلش العلاج يا محترم، ادعي له لهالمريض. الكل بيعرف هون إنه دعواتك بتعمل المعجزات. أكيد رح أدعي له يا بنتي، وما رح أتخلى عنه ليتجاوز هاي المرحلة. بس هو المفروض يكون من ديننا. أنت متأكدة إنه هو منا وفينا؟ إيه هو منا وفينا، لكن هو تركي. أنا كمان بدي أدعي له مشان يشفى. بتسمح لي إني أقوم بهذا الشيء؟ الدعاء ما بده سماح مني يا بنتي، لأنه واجب علينا. كلكن ادعوا لبعضكم. بدي إياكم تصلوا وتدعوا لبعضكم كرمال يعفي عنكم ويسامحكم على خطاياكم. خبريني شو اسم المريض يا بنتي؟ ديمتري. رح لاقيك يا حبيبتي، أنا بوعدك. كذبتي علينا يا واطي. لك تبيان اتركني. بعد عنا. لك شيل ايدك عنا شباب. خليها تموت. ما بتستاهل تضل عايشة. مين هذا اللي قلتي عليه يا حقيرة؟ كنت بتعرفي انه ما في حدا في هيك اسم.
خليتينا نروح ونتهلع. خلص شبك اهدى بقول لك. شو صار لك جنيت؟ لا خلص عليها. شيل السكين يا مشهور شبك. فتية كبيرة، اسمعوني فيكم تروحوا على الضيعة. هنيك أخي فيودور هو بيعطيكم المصاري. ولك اهدى بقى، شو صار لك؟ هي كسبة جديدة. اخوها اكيد رح يدفع لها، ضيعته مو كتير بعيدة من هون. خلص خلينا نحاول كمان مرة. عم تكذب علينا. خلينا نجرب، شو خسرانين إذا أخذنا كم قرش؟ ولا عجبتك العيش هيك تحت رحمة معلمك يا فهمان؟ إذا بتكوني عم خلص يا شباب عم بقول لك اهدى. شيل السكين من ايده. هي آخر فرصة. واقف! وقف! نحن حراس الحدود. مين انت وشو معك هون؟ معي لحمة مثلجة وسلامي وشوية دجاج مذبوح تازة. أنا تاجر لحم أكيم بروكلوفيتش. شوفوا البضاعة. نازار تأكد. من كذا يوم وأنا على الطريق لمحت شاب قال لي إنه هو من حراس الحدود ولابس مثلكن. قال لي إنه عم يدور على وحدة يمكن اسمه يورمالاي إذا ما أنا غلطان. ايه. أنا بعرف وينه، يعني يمكن هو الحارس يورمالاي اللي أنتم ضايعينه. وينه؟ بضواحي كاستانتينوف بالفندق الكبير اللي هنيك. ايه كان هنيك بس راح. مو صحيح، اليوم مرقت لهنيك شفته بعيوني وما بظن يقدر يمشي لأنه متصاوب وتعبان. في حدا ضاربه على راسه. بجوز يكون هنيك فعلا يا زعيم. اليوم كنت هنيك؟ ايه. امشوا وراي بسرعة. يلا امشي، يلا بسرعة. بيترو شو عم بيصير هون؟ ليش خطفتوني؟ وين أيدن بيك؟ لا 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 لا، روقي واهدي، كل شي رح يكون منيح. مين هدول العالم اللي خطفوني؟ كتير كانوا قاسيين. عن جد انت مسكينة، مر عليك كتير شغلات بشعة وقاسية، بس بدي اياكي تنسي يلي صار. هلأ كل شي بشع صار وراكي. وقولي خان؟ قولي خان أول ما بيقدر رح يجي فوراً لهون. طيب انتو شو اللي خلاكم تجيبوني لهون؟ كنت مرتاحة هنيك. ما قدرت خليكي هنيك بصراحة. رح يقتلوكي أكيد، يعني مثل ما قتلوا آيدن بيك. شو؟ آيدن بيك مات يعني؟ لا مو معقول، بس هو كتير إنسان طيب وفهمان وبيحب كل الناس. الكل كان يحترمه وبالذات مصطفى ما كان يقبل إنه حدا يمسه أو يزعجه بكلمة. بس أنا ما بدي إياكي تنزعجي وتتوتري، أنت حامل وهالشي بضر الولد. قول يا بيترو، قتلوك كرمالي ما هيك؟ ايه كرمالك قتله. اللي بدي إياكي تعرفيه إنه مصطفى مزعوج منك هلأ، ووصلوا حكي إني خنتي ابنه قولي خان وعملتي هذا الشي مع واحد من الخدم تبعه. بس هي مو الحقيقة. لا تحكي لي هالحكي لأني ما صدقت ولا كلمة، بس للأسف مصطفى صدق وكتير انقهر وأمر الخدم يجيبوكي من شان يقتلك بإيده. فهمي، هو حاقد عليكي وما حدا قدران يناقشه، ويلي حاول انه يحاوره او يناقشه قتله. وللاسف آيدن بيك هو الوحيد يلي دافع عنك، وما بعرف شو بدنا نعمل. انا ما عم فكر الا اني احميكي من مصطفى. مو مصدقة. ايه وقولي خان كمان مفكرني اني خنته. لا مو معقول، شبكي انتي؟ قولي خان لا يمكن يصدق هي الاشاعات عن مرته.
هذا المهم عندي. بس ما قدر يقنع أبوه بالحقيقة، لهيك لازم ننطر لحتى تهدى أعصابه لمصطفى. أنا ما فيني أنطر. بيترو لو سمحت لاقي لي طريقة لروح لهنيك. أنا رح أروح لعند مصطفى وأحكي معه. لا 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 زليخة، الحكي مستحيل. مصطفى أمر الخدم يقتلوكي أول ما يشوفوكي. كل شيء إلا شرفي ما بفرط فيه. اسمعيني، الأحسن إنك تقري هاي. هاد خط قولي خان. شو لازم أعمل هلأ؟ أنت بتعرف إنه أبي بده ياني سافر على تركيا. ايه بعرف. ما فيني سافر بدون الحارسة، وكمان ما فيني ضلني هون. أنا بتمنى إنه حضرتك تسامحني على صراحتي. ما لازم يتفوق حبك وشغفك بهي المرة على أوامر والدك وطاعتك لإله. ما بدي اسمع هالحكي، لأنه أنا ما بحبها. هذا حكي النبوءة. هاي المرة مهمة عندي، لأنها رح تجيب لي ولي العهد، ولهالسبب لازم جيبها واتزوجها. بس أنا عندي رأي تاني بهالقصة. أنا اللي بعرفه إنه اللي شافه مو واضح، ويمكن آيدن بيك ما عرف يفسره، وممكن كتير يكون المقصود شي تاني لا تحكي هيك ابني. أنت عم تغلط بحق يلي حواليك بدون ما تقصد. رح نادي للخدم ينظفوا المكان. مو وقته. تسمح لي اقول لك رأيي الشخصي قولي خان بيك؟ ايه فيك تحكي. انت قلقان على الفاضي. الحارسة عن قريب رح تكون معك. أنا رح أضل بروسيا ودور عليها وجيبها على تركيا. قبل ميت، انت خادمي الوفي وأستاذي الطيب. عن جد رح تعمل هيك كرمالي؟ هذا واجبي يا بيك. شكرا كتير لإلك. وإذا بصير أنا السلطان، أنت أكيد رح تصير السلطان يا بيك. رح تكون الوزير الأول بولايتي. أنا بوعدك. شكرا، وهذا شرف كبير. وإذا أنت بقيت بدالي، أبي ما رح يشك بشي أبدا. كون مطمن. المهم عنده هلأ أنك تسافر على تركيا. معك حق. إذا بدك تبقى مكاني لازم تلاقي زليخة، واعمل كل شي لحتى تبعدها عن طريقي. أنت بدك إياها تختفي عن الوجود ولا لا يا بيك؟ شو بتتوقع؟ اقتلوها بأسرع وقت وأنا بكافئك. كنت ناطر الأوامر منك لحتى أتصرف يا بيك. ايه أنا مصر كتير إن تموت، أو خبيها بشي مكان، ما بيهمني وين، المهم ما تطلع بوشي. بدي ولي عهدي يجي بدون أي مشاكل. أنت بتأمر يا بيك. طلع مو نسياني، وأنا يلي كنت مفكرته إنه بطل يحبني. هالحكي مو صحيح، بس هو مرق بفترة بشعة كتير وكان ضايع، وهلأ رجع لعقله. حكيتوا عني كتير. هو منيح؟ كيفه؟ كتير منيح. هو كتير قلقان عليكي ومتضايق. بس هو مو كاتب أي شي بدل إنه
خايف على صحتي أو مشتاق لي. طلب مني أوثق فيك بس. بعرف. هو طلب مني دير بالي عليكي منيح، وهلأ وعديني إنك تكوني منيحة وما تتصرفي شي بدون علمي أبداً، وتهتمي بصحتك وصحة الولد. كتير صعبة النطرة. لازم تتعلمي الصبر. ايه مزبوط. رح أطيع أوامر حبيبي وزوجي. وهذا الصح. بروخر انتبه على الأحصنة منيح. لازم تاكل مشان تصحصح. هذا الأكل حضرت لك بإيدي. لا ما عاد فيني، شبعت. هو هون. وأخيرا يا أخواتي اجيتوا. نحن مالنا أخواتك. مبسوط بشوفتنا؟ شو قال بعد حالك للأتراك؟ ايه. شو عم تخبص فيودور؟ كأنك ما بتعرفني، أنا يور مالاي. وللأسف انصدمنا فيك يا يور مالاي. يعني معقولة تقتل كرمال شوية مصاري؟ نزار فتش أغراضه بسرعة. حاضر. شو عم تخبص أنت وياه؟ مين هذا اللي قتلته مشان المصاري؟ شو هالحكي هاد؟ شو صاير؟ هلأ منشوف. قلت لي شو عم نخبص؟ شو يلي عم تعملوه؟ ما بصير تعملوا هيك. طالعوا لي اياها لبرا. تعي معي، تعي لشوف. هدول مو لإلي، أنا ما بعرف مين حط لي إياهم بغراضي. لك معقولة تشك فيني يا فيودور؟ انت بعد شرفك وبعدنا مشان شوية مصاري عم بتخوننا. بعد شرف الحراس كرمال المصاري. جهز حالك، بدك تمشي معنا. ما رح روح لمكان معكن. شو يلي قلتوا؟ فيودور تركني خلص عليه. لازم نسمع شو عنده بالأول. قلت لك تركني. فيودور ما بيصير هيك. ما فيك تحل المشاكل لحالك يا زعيم. لازم ناخده على المحكمة فيودور. انت قلتها، انا رح ورجيك. حرس الحدود كلهم رح يحاكموك. يكون بعلمك الموت هو عقوبة الخيانة والسرقة، وانا بايدي رح اخذ حقنا منك. جيبوه الحقوني. قوم جهز حالك. يلا حرك لي حالك وامشي قدامي. انطروا شوي يور مالاي. بعدي هيك ارجعي لورا. لوين اخذينه؟ هو مريض، ما نكون شايفين راسه. مو مشكلة، هلا بعد شوي بيطيب. يلا اطلعوا خلصنا. ولا تتزاكى علينا. حرام عليكم. يلا وراي. أمي تعالي. تسمحي لي؟ ايه تفضل بيترو. مرحبا يا حلوة. شبكي ليش خفتي؟ هاد لإلك. لشو؟ انتي بتعرفي طوسي؟ ايه، قولي خان علمني لما كنا نروح على الصيد مع بعض، بس ما قوصت حدا من قبل. بدك تجربي، لأنه إذا حدا لقاكي وحاول إنه يقتلك بدك تعرفي تدافعي عن حالك بأي طريقة. يلي ببطنك ابن قولي خان وولي عهده، وبدك تحافظي عليه. رح حطه هون، يعني من باب الاحتياط مو أكتر. بس أنا رح أضل جنبك. أما هدول الهدايا لإلك، وبتمنى إنهم يعجبوكي. شو جايب لي؟ هدول تياب أوروبية وآخر موضة. انت مجربي هالنوع من اللبس قبل؟ ايه اكيد، ما انا كنت باوروبا. شو مفكرني انت؟ لا انا ما قصدي شي، بس بتمنى انه يعجبوكي. نحن رح نروح لشي مكان؟ لا مو رايحين لمكان، بس رح نصير نتمشى المساء من شان ما تملي وتنكري بهدول. رح اطالعك تمشي كل يوم من شان اللي ببطنك. شكرا بيترو. رح اتركك تجربيهم. يلا قومي جربيهم واعطيني رايك.
النسوان مساكين بينضحك عليهم بكلمة حلوة. لا تأخذيني داريا ألكسيفنا، أنت مرة من عيلة محترمة. ما اكتشفتي إنه العسكري في من وراء قصة وسخة؟ الواضح واللي مبين إنه هو شخص كتير منيح، شاب حلو ومرتب. هذا كان قصدي. الشكل بيعمي على عيونكم فوراً. ما سألتي حالك ليش هالحارس مانو بخدمته؟ شلون بيترك حدود بلده وبيدور من مكان لمكان عادي؟ هو كان عم يدور عصبية لأنه بده يساعدها. وانت شو بيضمن لك؟ شو عرفك هو من وين جاي؟ بلكي كان عم يكذب عليكي. يعني بس لأنه شاب حلو عم على قلبك؟ مو صح عم احكي؟ ها؟ قوليلي ليديا إيفانيفنا، شبكي؟ سكتي لأنه معي حق باللي عم احكيه؟ الكلام يلي عم بتقوله عم بيعذب بنتي، هي من دون شي زعلانة. هي ما لازم تزعل، لازم هلأ تكون مبسوطة لأنه خلصت من مجرم. هالحليقها طلع قاتل وحرامي وكان ممكن يدمرها. هالحكي مو مزبوط. لساتك صغيرة ليديا إيفانيفنا، ما بتعرفي الطبيعة البشرية الوسخة. لو مانو مجرم ما كانوا هجموا عليه هيك. هدول الناس بيقتلوا بدون ما يرفلن أي جفن. فلا تزعلي، نسيه. خلص لو سمحت، بكفي هذا الكلام، ما بدي اسمعه أبداً. ليديا ما تواخذيني، حكيت من خوفي عليكي. شكراً على حسن الاستقبال. سلام يا حلوة. سيد أكيم ما تواخذنا. قعدت معه وشفته قديش الشخص طيب ولطيف. أمي هو لا يمكن يقتل إنسان مشان يسرقه. ليديا طيب، والمصاري يلي لقوها معه يا بنتي، وليش الحرس مسكوه؟ ماما أول ما جابوه بتتذكري حالته؟ كان كتير تعبان. نحن فوتناه على الغرفة وإجا الدكتور يشوف الحالة يلي هو فيها، والشنتاية كانت معه وقتها. مزبوط، نحن فتحناها ودورنا على تياب نظيفة وما كان معه مصاري. مزبوط، كانت فاضية وقتها. صحيح. معناها هذا الزلمة بريء، وقتها تعاطفنا معه لأنه فقير. وهذا قصدي، معناها يورملاي ما له ذنب بشي، والمصاري حطوا له إياهم بعدين. مين يلي حط له إياهم وشو السبب؟ مو مهم هلأ، المهم إنه هو ما له مذنب. ليديا انطري، لوين رايحة يا بنت؟ ليديا استني. ليديا افتحي شوي. ليديا مين له مصلحة إنه يحط له المصاري بالشنطة تبعه؟ طيب بلكي نحن يلي ما انتبهنا عليهم. أنت عم تسمعيني ليديا؟ المصاري ما كانوا معه ماما، ما بعرف مين وليش، ومو وقتها هلا ابدا اني افكر بهالموضوع. لازم روح لعند الحرس واحكي لهم. يورملاي ممكن ينعدم ظلم باي لحظه. لك معقول توصل معهم لهون؟ انا سمعتهم، حرس الحدود هيك بيعاقبوا اللي بيقتل او بيسرق. يا بنتي نحن شو رح نقدر نعمل؟ ولوين رايحه بهاللبس؟ رح روح لعندهم وخبرهم بكل شي صار معنا بهالفتره مشان ما يعدموا يورملاي. لا ما رح ابعتك لحالك لعندهم، رايحه معك. استني شوي، لازم نستنى شوي يا بنتي بس لحتى تجي العرباية. أبوكي لسه ما رجع من البلد. السيد أكيم لساته هون، رح أطلب منه ياخدنا. ما بعرف إذا حلوة نطلب منه. ليديا انطري شوي يا بنت. يلا حبيبي، نحن لازم ندعي يا ديمتري، ندعي لك لحتى تطيب بسرعة يا روحي. ربنا رحيم ورح يستجب لنا. المحترم قال إنك لازم تدعي من كل قلبك، وأكيد رح تطيب. يلا وقف خلينا ندعي. وقف حبيبي. شو صار لك؟ هلأ كنت منيح. شو بك انتي؟ وقع الحبل. وقتك هلأ وما في حدا يساعدني. بدك ساعدك بشي؟ تعالي
يا ريت يا حلوة شايفة تيجي ورا. تساعديني شوي. أف. وقع الحبل. امسكي الحبل من هون. ولا أقول لك خدي هالقطعة. لا استني، امسكي الحبل أحسن. شفتي لي هالحظ؟ شكرا كتير إلك. ولو العفو. شو رأيك إذا بجي بساعدك هون بالبيت؟ أنا بعرف خيط وكمان أطبخ. لا حياتي، أنا مو لازمني، بعمل كل شي بإيدي. بسألك وبشوف. قولي لي أنت من وين جاية؟ أنا عم دور هون على شغل، ما إلي مكان روح عليه. مالك مكان؟ ليش وين بيتك؟ وأهلك وينهم؟ ما عندي حدا بنوب، أنا يتيمة. عشت مع جماعة بنوني لما كنت صغيرة، بس بتعرفي أكيد في تمييز بيني وبين أولادهم. إيه صح. بس ما كنت أزعل، أكلوني ولبسوني لهيك بشكرهم. بس من فترة احترق بيت الجماعة وما معهم مصاري ليرمموه، لهيك قرروا يبيعوني وأخذوا حقي. شو؟ كيف يعني باعوكي؟ ولمين؟ للأتراك. هن اشترونا مثل الجواري. نحن كنا أكثر من صبية. لك شو هالحكي؟ معقول في هيك شي بالحياة؟ شلون ببيعوكي لك انت بني آدمة؟ لعمى. بتعرفي شو؟ أنا ما بلومن، عندهم أولاد صغار والدنيا قربت على الشتوية وبدهم سقف يقويهم. ما بتلوميهم. انت شكلك ما بتزعلي من حدا أساساً، هبلة. ايه وكيف هربتي من الأتراك؟ حراس الحدود هن اللي حررونا. بس هلا مو عرفانه وين بروح بحالي، واذا رجعت رح يرجعوا يبيعوني مره ثانيه. إيه اكيد رح يرجعوا يبيعوكي، ما فيكي ترجعي لعند ناس بلا ضمير. خلص خليكي عنا. كأنهم رجعوا. مين هدول؟ الرجال رجعوا على الضيعة، فيودور والحراس. الكل يتجمع بالساحة، الكل ينزل على الساحة. يلا تجمعوا المحطة، تجمعوا يا أهل المحطة. الكل بالساحة، على الساحة يا رجال. يلا تعالوا. شو صاير حرب؟ لا بدنا نحاكم حارس خاين وواطي. جمعوا يا أهل المحطة، بدنا نحاكم الخاين. يلا الكل على الساحة يا أهل الضيعة. يلا تجمعوا. آخ منك يا ليديا، شو عملتي فيني؟ لو ما بعزك ما في قوة بتخليني روح على هي الضيعة. بس شو بعمل لنا النسوان؟ وانت يا داري الكسيفنا عم تنفذي لك كل كلامها لبنتك. ممنونين إلك أكيم بروكلوفيتش. بس ليكي ما رح يطلع معكم شي بهالروحة ها؟ انت مفكرة انه العسكر رح يسمعوكي ويصدقوكي؟ هدول الناس قاسين وما عندهم رحمة. هلأ رح يعدموا لرفيقك بكل بساطة. يعني ليش لا تعذبي حالك؟ رح تنبسطي إذا شفتيه عم يموت؟ استعجل شوي لو سمحت. امشي بسرعة، امشي. شبكون خليتونا نروح ورا كلامها. أنا واثق إنها كذبت علينا مرة تانية. على فكرة ما حدا جبرك تروح. سد بوزك، أنا لي حق مثلكم. ليك وفي عرباية جاية بركي بيوصلنا مين بده يوصلنا؟ مو شايف اشكالنا المقرفة؟ ليه؟ لك هذا معلمنا. وليد هذا المعلم اكيد. لك تعالوا نتخبى. شو جابوا لهون؟ بس ما يكون شافنا. الواطي لا طمن، بس يكون معه نسوان ما بيشوف اي حدا. خلونا نكمل بسرعة. اخواتي الحراس، قدامكم الحارس يلي باع شرفه للاتراك، نزع صورتنا وورجاهم انه في بيناتنا خونة. هذا الشخص متهم بالقتل والسرقة والخيانة لحرس الحدود. قتل زلمة مشان المصاري. بس هو ما في عليه أي إثبات. هالكلام ما هو صحيح، ما في عليه إثبات. لسه ما خلصت كلامي. شو الدليل؟ شو الدليل؟ اسكتوا. يورمالاي ما انه هيك. في شيء ما سمعتوه. يورمالاي الضابط السابق، رفيقنا السابق بالخدمة، راح لعند الأتراك يخدمهم. مستحيل. هالكلام مو مضبوط. هالكلام ما في دليل على هذا الحكي. ما بدي اسمع ولا كلمة، الكل يسمعني. خلصنا. هذا الكلام مزبوط.
لأنه هذا الخاين هو اللي أعطاهم طريق دورياتنا. ما بيصير هذا الحكي يحكي علينا. قبل ما تحكموا خلوا يا أرملاي يحكي ويقول الحقيقة كاملة. خلص بقى، يلا يا أرملاي قول، يلا احكي، شبك ساكت؟ يا أخواتي، أنا ما كان بدي أقتل هذا التركي، صدقوني، وقتلته بدون قصدي. كنت لاحقه على الطريق، كان على حصانه وشكله خايف مني ووقع وهو مات فورا. بس أنا ما أخذت المصاري، يلي أخذته هو تيابه مشان البسهم واتخبى حتى يسمحوا لي فوت على القصر ودور على ماريسا. أنا ما بخون. انت واحد خاين، هذا واحد خاين ولازم ينقتل. اسمعوني، طريق الدوريات مو أنا اللي دليتهم عليه، ولا بحياتي ممكن خون إخواتي أبداً، وأنا مستعد وجاهز لأي عقوبة بدك إياها يا زعيم. لساتك عم تكذب لآخر لحظة؟ بروخر أعطيني. شو هدول؟ يلا جاوبني، هدول من وين اجوا؟ جاوب يلا. أنا رح جاوب. هدول المصاري لقيناهم بشنتايتك الخاصة. قبضت ثمن إنك تسلمنا. ولك قل لي ليش ساكت؟ حالك يا أرملاي، ما بصير تسكت. حالك يا أرملاي. ما أخذت شيء. قلوا لي انتم مصدقينه يا شباب؟ لا نحن مصدقينه. يورملاي ما بكذب ولا بكذب. شايف يورملاي؟ ما حدا قدران يصدقك. شو بتقترحوا العقوبة يا حراس؟ الموت. ما حدا بيقدر يورملاي. حكم حراس الحدود على كل خاين وقاتل، واللي وارثينه هو الموت وما في تراجع عنه ابدا.